بسم الله الرحمن الرحيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون الله أكبر الله بارك الله فيك يا أختنا الكريمة الله يجعل أولادك علماء سلفيين سنيين يا سلام عندي أين سيت على معناتنا الحمد لله الحمد لله برو جمو يسيت وبتوا من ولاينا في توان كجلسة وأما ما يسلك كون كمكروا كاسمكرتشو إن بيكالا تارك السلام راجعوا كونه كافرنا ككافر قام نور الشلم إخواني مبتدعنا وددنا ألانا يا زنجيرو قنجو إلا كاسيتاتشو سيدياتشو مطافتاتشو درساتاتشو مهادراتشو على بداوتش المراك ضد الإسلام هي قداس يروبنا وعندنا سيدة كلاك لو مياسكروا شيكوش بتلاقي كلن إما جهال وإما متساهلون وإما إخوانيون ሐዋሳ ዩኒቨርሲቲ የቂራት ማዕከል ይህንን በሼኽ አብዱል ሐሚድ ያሲን የተዘጋጀውን ትምህርት ሲያቀርብልዎ ደስታ ይሰማዋል። ሐዋሳ ዩኒቨርሲቲ የቂራት ማዕከል